هذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت، وهاد الطريقة كيفاش كتطلع، وانتم عطيو لي الراي ديالكم في التعاليق. واش العشرة، السلام عليكم. كيفاش نمونطيو الكتاف ويجيونا على هاد الطريقة هادي؟ يعني غنوريكم الطريقة كيفاش كنبداو الجلابه من à zéro، جلابه ولا القفطان ولا، المهم كيفاش نمونطيوهم ويجيونا على هاد الطريقة. تبعوا الفيديو وعطيو لي الراي ديالكم في التعاليق الخوت. المهم عندنا هذا هو الربع ديال الجلابه هو هذا الخوت، هذا هو الربع ديال الجلابه. المهم هذا راه باقا طروفه، هذا هو الربع ديالها. غنوريكم الطريقة كيفاش كنبداو من à zéro. عندنا الطراسه، هذا الخوت، هذا الطرسان وهذا المفتل. تبعوا الفيديو وعطيو لي الراي ديالكم في التعاليق. المهم كنشدوهم على هاد الطريقة هادي، كنلاقيوهم وكندير لهم هكا. هذا هو البداية ديالهم الخوت، هي هادي. نخدموهم على هاد الشكل هذا، كنجمعوهم واحد شوية وصافي باش ما يعذبونا من والو في الخدمة. كنجيو من لهنايا، هانتوما كنخليو واحد شوية هكا باش ما يكونوا كنشبو ما يلقاوش مشكل في النشابه. غنوريكم الطريقة كيفاش كنمونطيوها، وغادي نوريكم الطريقة كيفاش نجمعوها الخوت. نتوما غير تبعوا الفيديو وعطيو لي الراي ديالكم في التعاليق، بارطاجيو الفيديو، ديروا متابعه. هانتوما الطريقة كيفاش دايرة الخوت، راه ساهله. كنمشيو مع هكا كنفردو حتى للطرف، الطرسان ومفتل، كاين الطرسان وكاين المفتل، وكنبقاو غاديين على هاد الطريقة هادي. هانتوما الخوت، يعني هادي البداية ديال الجلابة، يعني البداية من à zéro، سوا قفطان سوا جلابة سوا شنو ما ولا تكشيطة. المهم البداية ديالو هي هادي. وعطيو لي الرأي ديالكم في التعاليق واش داكشي ساهل ولا صعيب. كنمشيو معاه حتى للطرف، كنفردو هكا طرسان ومرتب، وملي كنوصلو للطرف راه كنحيدو المفتل، كنخليو غير الطرسان. المهم هذا هو الشرح ديالنا كامل الخوت، كنحاول نشرح لكم بشي طريقه ساهله باش كلشي يمشي فاهم، كلشي يفهم. هانتوما دابا نمشيو مع حتى للطرف هذا، غادي نوريكم الجميع كيفاش كتجمعوها عاوتاني. هانتوما راه كنبارطاجي معكم داكشي اللي كندير انا، يعني داكشي اللي كنخدم انا كنبارطاجي معكم شي حاجة ما كنشوفها، كنوريكم داكشي اللي كندير انا. المهم من بعد ما كنوصلو الخط لهنا كنزيدو واحد شوية وكنحيدو المفتل. هانتوما حيدو المفتل بهذا الشكل، كتخليو غير الطرسان. هذه هي البداية ديال البياسه من à zéro، البداية ديالها من الاول كاع باش كتبداو، راه كتبداو بالكتاف هما الاولين كتجمعو صافي. كنمشيو هنايا عاوتاني وكنجيبو الظهر ديال الجلابه اللي هو هذا. كنشدو القنت هكا مع القنت، هانتوما حاولوا تجيبوا القنت مع القنت، ها يكون داكشي مقاد. هانتوما ديروا القنت مع القنت على هاد الشكل، كديروا القنت مع القنت على هاد الشكل هذا الخوت، ها وكتمشيو كتخدمو هكا، كترتقو. هانتوما دابا هذا الربع وهذا الظهر، وكنمشيو معاه كنخيطو هكا. كنضربو في الطرسان وفي الثوب وفي المفتل اللي فردنا. هانتوما باش تجي الخدمة تجي مستفة وتجي الخدمة داكشي يجي ناضي الخوت. وهكا كنكونو كنمونطيو الجلابة، يعني البداية ديالها من à zéro. هذه هي البداية فين كيبداو أي جلابة ولا قفطان ولا تكشيطة ولا، المهم البداية ديالها هي هذه. كنمشيو معاها حتى للطرف. هانتوما ايوا هكا كنكونو سالينا الخوت الفيديو ديالنا. من بعد ما كنساليو يعني الجميع حتى للقنت، كنمشيو للجدايل ونكونو نبقاو خدامين عاوتاني الهبطة الجناب عاوتاني ونتمو طالعين. المهم هذا هو الشكل النهائي الخوت ديال الجميع، كيفاش تبداو الجلابة من à zéro. هذا هو الشكل النهائي ديالها الخوت، وهاد الطريقة كيفاش كتطلع. وانتم عطيو لي الرأي ديالكم في التعاليق. هانتوما الخدمة مطلوقة، ما كاين لا تكماش لا والو. تحياتي لكم وعطيو لي الرأي ديالكم في التعاليق.